مرحبا بكم الناس الكل. اليوم باش نعملوا مع بعضنا وصفة صحية وبنينة تجينا طبق رئيسي في رمضان ولا غير رمضان، حاجة ياسر روعة. لهنا خديت البصل، كعيبتين بصل، كعبة بصل عندي إشالوت وكعبة حمراء وكعبة بيضة. خلطت تنويع البصل، واللي تحب تعمل أعمل بصل ربعي اللي موجود عندك اعمل، وثلاثة ولا 4 سنون ثوم، وحطيت رحيتهم الكل مع بعضهم. ما عندك شرحة برشهم ربيهم الكل مع بعضهم. ومن بعد باش نزيدهم شويه معدنوس، نرحي معهم زيادة شويه المعدنوس، ضربه صغيره. انا في الاشوار ما تعجنش، ما تخرجهم ليش معناها عجينه، تخرجهم مهروشين. وطبعا نجي للطنجره متاعي، في كوكوت ولا في طنجره وين تحبوا طيبوهم. حطيت الزيت متاعي، انا حطيت زيت زيتونه. وديما نفكر ونقول راهو فما انواع متاع زيت زيتونه اللي معصوره على البارد تنجم تقلي بيه وتقلي بيه مره بركه، وفما انواع متاع زيت يتاكسدوا مأكسدين ديجا هما اصلا يتعاملوا كان للسلايت ديجا يبداو مكتوب عليهم، دونك اقراو وشوفوا. حطيتك البصل والمعدنوس عليهم والثوم على الزيت شويه هكا، سوتيتهم شويه ورميت عليهم افخاذ دجاج. عندي 4 افخاذ دجاج، نحيت لهم الجلده نتاعهم بما اني مانيش باش نستحق لها جلده. كي نبداو محمرين ولا باش نحمرهم نخلي جلده، وكان باش نطيبهم هكاك نولي نحي الجلده نتاعهم. وحطيت عليهم لفاح نتاع الدجاج اللي عملته معاكم، وباش نجرب وين عملت الوصفه دي بالذات، باش نجربك اللفاح هذاك. تو خليكم الرابط نتاعو في صندوق الوصف. حطيت عليه رشه ملح. وطول هنا اللي باش يعمل في الكوكوت كيفية يحط شويه ماء، ريتو نزرق بشويه ماء وتشوفوا قداش باش يهبط ماء. واللي باش يعمل في طنجره عاديه يحط كويس ماء، ولا الكوكوت اللي على الغاز كيف تستحق كويس ماء. هوني طب باش نعمل معاها في عوض بطاطا مقليه ولا حاجه خضره مقليه ولا حاجه، باش نعملوا خضره سوتي يا في فوق المقله نتاعك، معناها تحب تسوتيها بشويه زبده ولا زيت، والا في الاير فراير ولا في الفور تحب تشويها، ولا مشويه في الفور. حطيت كعبه باذنجان قصيتها كيما تراو، نحيت الماكسيموم من الكحل نتاعها وقصيناها. بعد قصيت كعبه قرعه كبيره خضراء كيف نقصت لها من القشره نتاعها وغسلتها مليح وقصيتها. وعندي بطاطا حلوه زيادة قصيتها، وبطاطا نورمال هذيك البيضاء اللي عندك، معناها خضره تحب تحط. انا كالعاده نبدا ندور في الكوجينه واللي يطلع من قدامي ويجي مشوي نرميه غادي معاه. كانت تحب الفلفل تنجم ترمي الفلفل، انا ما نعرفش علاش الفلفل نحسه يبدل لي الثنيه والمطعم جمله نتاع الماكله، يعني كي خاصه الماكله هكا تبدا خضره مشويه، انه مخي كل واحد وذوقه وكيفه. وطاو باش نفوحها ملح ورشه زيت وفلفل اكحل تبنن على الاخر، زيد الخضره مشويه، ونحطهم على 200 درجه في الاير فراير حتى يشلي يحمروا 20 دقيقه ماكسيموم. وكهو طوا حطيتك الدجاج 20 دقيقه طاب مع بعضه، معناها باش يحضروا زوز مع بعضهم، طابوا 20 دقيقه زياده فيك الكوكوت هذيك. شفتوا قداش سيب الماء نتاعو وقداش على فكره انا ما وريتكمش معناها قداش سيب الماء، وزدت عملت له غلوه، خليته عمل غلوه باش تتبخر شويه الماء ذاك اللي لقيته انا، باش يجيني هكا يتسمى عاقد شوي. البصل والدجاج يسيبوا الماء نتاعهم اذا ما يخرجش منهم حتى شيء. الكوكوت هذيا ماهيش اللي بالزفاره وتعمل حس وتخرج بخار، تبدا كاتم كل شيء عندها. وك الخضره اللي شويتها باش ندورها بها، تحطها بجنب، اللي يحب يغرف كل واحد معناها في صحن. معناها ما نكذبش عليكم انا ما بنقص طبسيخ معون، حطيت الكل في صحن واحد وكها. وحطيت عليهم شويه زيتون اكحل وزيتونك الكلامات هذاك الروز هذاك بنين على الاخر، يعني يعجبني ويذكرني في زيتون تونس اسمه كلامات، وشويه كبار وفاريانت وكل الاجواء هذيكم. وجي بنا نودكم وما نشهيكم هكا. وهذه وصفتنا كانت لليوم، ان شاء الله تجربوها وان شاء الله تعجبكم، وفي حلقه اخرى وصفه اخرى ان شاء الله، وبسلامه.